عملتوا اكل ايه النهارده؟ النهارده عامله شويه اكل يستاهلوا بقكم. بصوا بقى، ننزل دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا ده رز كده بحمر كده شويه سكر عشان اديله اللون ده، شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. حط عليه قرفه وسقياه بشوربه البط، خطير. بصوا نازل ايه، شايفين؟ بصوا بسم الله الرحمن الرحيم كده. هنوسع له كده شويه البطايه. بصوا ما فيهاش على فكره، انا محمراها مش محروقه. والمره اللي فاتت قلتوا لي ريش، ما فيش ريش ولا الهبل ده. انا بغسلها كويس. ده روزميري اللي عليها، تمام. وهنيجي بقى بشويه المكسرات واديها بقى كده. حط بقى كده ايه وايه. الله عليا، الله عليكي يا بنتي يا ريمو، اقسم بالله يا زينه امك دي قمر قمر قمر. بص ايه رايكم؟ وانا اكتر واحده بس قمر. يلا خدي اوريكم عملت ايه كمان. رقاق ماشي، بس الحته دي يعني ايه فرطت مني شويه. شويه بتنجان مخلل، وكمان بتنجان من بتاعي اللي انتوا عارفينه اهو. يلا يا وز ودي. لسه هغرفها. كل سنه وانتوا طيبين. مش سمبوسك لحمه جبنه ميكس. ايه تاني؟ لحمه مفرومه وفيها بقدونس. شويه الملوخيه بقى عشان مش عارفه احط ايه. يلا نروح بقى ايه نفطر. كل سنه وانتوا طيبين.